الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحمد الله سبحانه وتعالى أن بلغنا هذا الشهر، وأسأله أن يتقبل منا الصيام والقيام. أيها المبارك، إذا أردت الفوز بهذا الشهر فأوصيك بهذه الوصايا الثلاث. أولا، عظم هذا الشهر، فهو شهر مبارك عظمه الله وخصه بمزيد فضل فضاعف فيه الأجر. فمن صور تعظيمه الاستبشار بقدومه، والاجتهاد بأعماله، والوقوف عند حدوده. فمن عرف الله حق المعرفة عظمه، ومن عظم الله عظم كل ما جعله الله معظما. فاجتهادك بالأعمال دليل على تعظيمك له سبحانه. الوصية الثانية: احرص على أفضل الأعمال في هذا الشهر. والصحابة رضوان الله عليهم كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الأعمال، وتارة عن أحب الأعمال لله سبحانه وتعالى، لكي يزدادوا قربا منه. فمن أفضل الأعمال في هذا الشهر الصيام إيمانا واحتسابا. ومعنى إيمانا أي تصديقا بفرضية الصيام وما أعده الله تعالى للصائمين من جزيل الأجر. ومعنى احتسابا أي طلبا للأجر والثواب بأن يصومه إخلاصا لوجه الله لا رياء ولا تقليدا، ويصومه طيبة به نفسه غير كاره لصيامه ولا مستثقلا لأيامه. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن الأعمال الفاضلة القيام، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويقول: من قام مع إمامه حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. ومن الأعمال الفاضلة الاجتهاد في ليلة القدر، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويحرص على الأعمال الأخرى كذلك، قراءة القرآن، يجتهد في هذا الشهر والإكثار من تلاوته، وكذلك من الصدقة وغيرها من الأعمال. الوصية الثالثة: اجعل هذا الشهر نقطة تحول لك لاكتساب كل خلق جميل وترك كل خلق رذيل، فإن الصيام يقوي فيك جانب الصبر والتحمل. فمن مقاصد الشهر تهذيب النفوس وتربيتها وإصلاحها. فاترك أيها المبارك الجدال والخصام، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. وختاما أيها المبارك، توقف عن تضييع وقتك، فأنت قادر والله على فعل الكثير من الطاعات في شهر الخيرات. فبادر وسارع وثابر واجتهد. أتعب نفسك ولا تقتصد في الأعمال، نوعها حتى لا تمل. وإن فتح لك بابا من أبواب الخير فاحمد الله وأكثر منه، فإن هناك منزلة عالية من الخير تنتظرك، وجنة عرضها السماوات والأرض، ذكرها الله بهذا الوصف مقرونة بسارع وتارة بسابق. اللهم اجعلنا ممن يفوز بهذا الشهر، واجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا ويقومه إيمانا واحتسابا. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.